هذا السؤال يقول: write a program to read a set of five real numbers and find the sum and average of them. اذا هذا البرنامج يطلب من عندي انه اقرأ، ما دام اكو read يعني قراءة، يعني cin of five real numbers، و real numbers معناتها شنو؟ معناتها float، اعداد بيها كسور، اما float او double، هي هاي ال real numbers. يريد خمس اعداد، اذا نحتاج يعني خمس متغيرات حتى كل عدد اخزنه فيه متغير، واحتاج اسوي cin لهذه المتغيرات، فاحتاج خمسة cin. وشنو يريد؟ ال output. هذه بالنسبة لل input، وال output يريد السم، اطبع المجموع هذه الاعداد الخمسة، وال average، واحنا نعرف انه ال average هو المجموع تقسيم عدد الاعداد، يعني السم تقسيم 5. ال average راح يكون السم تقسيم 5. فاول شي راح احتاج انه اعرف هذه الاعداد الخمسة، بعدين اسوي لها cin، هذا بالنسبة لل input مالتي، بعدين ال process احسب السم واحسب ال average، وال output راح يكون طباعة السم وطباعة ال average. فمن نجي هنا للبرنامج مالتنا، اول شي راح اعرف الاعداد الخمسة، طبعا float، هو يريد اعداد real، n1 فارزة n2 فارزة n3 فارزة n4 فارزة n5. هذه عرفنا خمس متغيرات من نوع float. زين، هسه نحتاج شو نسوي؟ نسوي cin الى كل واحد من ذني، cin n1، وهنا نقدر رأسا نقول n2 و n3، ب cin وحدة نقدر نقرأ أكثر من متغير، n4 و n5، لأن هو دا يقول لي read، read معناتها cin، وقلنا قبل كل cin نخلي cout توضح لي المراد، enter 5 real numbers او float numbers. زين، بعد قراءة الأعداد الخمسة نجي نحسب السم. طبعا نعرف انه السم راح يساوي مجموع هذه الأعداد، n1 زائد n2 زائد n3 زائد n4 زائد n5 فارزة منقوطة. إذا أنا أحتاج أعرفه، فراح أعرفه float باعتبار هي أعداد كلها float، فمجموعهم راح يكون ممكن أن يكون float. بعد ما حسبت السم، هذه ال process، أحسب ال average. ال average راح يساوي السم تقسيم عدد الأعداد اللي هي 5. أنا عندي 5 أعداد، مجموعهم على عددهم راح ينطيني average. أيضا أحتاج هنا أعرف ال average، أقدر أعرفه هنا average، وكذلك أقدر أعرفه كلهم بنفس السطر. هنا أقدر أكتب هنا ال sum وال average، لأن كلهم float يصير أعرفهم كلهم بنفس جملة التعريف. فعرفت 5 أعداد أو 5 متغيرات تمثل الأعداد، ومتغير يمثل السم، ومتغير يمثل ال average. بعدين سويت قراءة input، بعدين سويت process لل average وال sum. بقالي الجزء الأخير اللي دائما هو يكون خاص بال output، cout، أقول هنا the summation is اللي هو منو؟ السم، هذا المجموع. نقدر نخلي end line، وهنا نكتب cout أخرى the average is average، المتغير average. فبهذه الصورة برنامج مالتنا من أنفذ، لاحظ يقول لي أدخل 5 أعداد حقيقية، مثلا 1.5 أو 1.2، وأقدر أخلي space وأقدر أدوس enter، فنخلي space 2.3 مثلا 4.3 5.5 6.7، هاي 5 أعداد. فمن أدوس enter راح هذني تنخزن، هذا بال n 1، هذا بال n 2، بال n 3، بال n 4، هذا بال n 5. بعدين يحسب السميشن 20، مجموعهم 20، و20 تقسيم 5 هو ال average مالتهم 4. فهذا البرنامج وهذه طريقة الحل مالته.